اودي عملوا بادجت كار اسمها A3، وعشان الناس اللي بتحب السرعه عملوا لهم S3 اللي هي 280 حصان، وعشان خاطر بقى الناس اللي بتحب الغشوميه اكتر عملوا لهم دي بقى الار اس 3. RS دي stands for Racing Sport. دي الديفيجن اللي كانت بتهندل البرفورمانس بتاع اودي اللي ما فيهوش غلطه في ليمان، ولما كانوا هم بيتشالنجوا قبل كده في الرالي سبورتس. فطبعا ديفيجن البرفورمانس في اودي لا يعلى عليه. وشايف الجيج كمان وانت دايس على 5000 بينقل لك اخضر، على 5500 اصفر، على 6000 احمر، وبيبلينك انقل. العربيه نهدى بقى عشان نتكلم. العربيه 2500 سي سي، 5 سلندر، تربو تشارجد، 400 حصان، 480 نيوتن متر اوف تورك. 5 سلندر ده ما بتشوفوش كتير او اختفى عن الوجود. ال5 سلندر ده يعني زي الميني في 10. الصوت بتاعه والكراكلز. ما هو النقلات دي جايه من الدبل كلتش ترانسميشن اللي هو الدي سي تي. ده نفس الجير اللي في دبليو بيسموه دي اس جي اللي هو دايركت شيفت جير بوكس، اللي اودي بتسميه استرونيك، بس كلهم نفس الليله. السكين بيبي. العربيه دي طبعا كواترو يعني 4 بالايطالي. كواترو يعني 4 ويل درايف، بس الفرق ان العربيه دي مش 4 ويل درايف اول ذا تايم. ال 4 ويل درايف ده بيتغير مع المودز اللي انت عاملها، بس دايناميك فهو 4 ويل دايما. 190 200 205 الجي فورس 0.6 220. او بيبي. سعر العربية 247,000، والعربية تستاهل كل درهم فيهم. وانا هثبت لكم الكلام ده بالزيرو تو 100 واللونش كنترول المرعب بتاع العربية دي. الزيرو تو 100 بتاع العربية 4.1 سكندز، بس احنا اللي بنعمل الارقام دي مش هما. تعال نكمل ل 200. 200 وريني ال 200 و200. واه يا بوي، واه يا بوي، واه. سيبني يا ابني، عايز ابوسه يا ابني، سيبني. ايه الكلام؟ ايه يا ابني؟ ايه؟ عليها 0 to 100 وعملت 100 to 200 كمان. ده انت طمعت بقى. طب يلا انزل. ليه؟ انزل هوينا يا عم، انزل. خلينا نجرب الزيرو تو 100 ده. احنا اطلع. ليه العرب يعني نديكوا احسن تايم. هنقف، هنحط مانيوال، تراكشن اوف، لونش كنترول اكتف. يلا بينا. كمل ل 200، 160 170 180 200. عربية. نيجي على الاكستيرير بتاع الاودي ار اس 3 اللي هي A3، بس لما تبدا تخش في التفاصيل الصغيره البسيطه اللي اودي عاملاها، زي مثلا الفرونت جريل، هو ده اللي بيميز الار اس. عندك كلمه كواترو اللي مكتوبه تحت، الامبلم بتاع الار اس 3، ده الحاجه اللي بتخليك تجمع ان دي فعليا عربيه مش A3 خالص.
عندك الهيد لايتس هي نفسها اللي في الاودي A3. الفرونت سبليتر اللي تحت ده عشان توزيع الهواء. البامبر اللي قدام فيه الفتحات اللي هي برضو بتساعد على توزيع الهواء وتبريد الموتور والانتر كولر بتاع العربيه. نيجي من السايدز، رنجات 19 متركبه على تايرز 255 30 19. التايرز اللي ورا بتيجي 235 35 19. طبعا التايرز مختلفه، مقاساتها مختلفه، اللي قدام عن اللي ورا. هو في العاده المفروض التاير اللي ورا بيكون اكبر، المره دي هم عاملين التايرز اللي قدام هي اللي اكبر، لان هي في الاساس فرونت ويل درايف، بس حسب السواقه طبعا هي بتوزع الدفع ما بين قدام وما بين اول ويل درايف. عندنا الار اس بريك كاليبرز، دول سيراميك بريكس اللي هم برضو بيساعدوا الموتور ده ان هو يقف. نيجي على المرايات. المرايات دي سيجنتشر بتاعت الار اس، بتيجي دايما بلون سيلفر ايا كان لون العربيه. ممكن بتطلب من اودي اكسكلوسيف باي لون انت عايزه، ممكن تطلب كربون فايبر مثلا. السايدز ما فيهاش حاجه، وده دايما تعليقي على الاودي ان هم من الجنب ما بيميزلكش الار اس، يعني ما بتلاقيش مثلا في فتحه هنا في كلام، بس انا بالنسبه لي احسن يسيبوها كده غير ان هم يعملوا فتحه تكون فيك. كله طبعا زي ما هو اودي A3. نيجي على الرير بتاع العربيه. ظهر العربيه طبعا بيميز ان هي ار اس. نيجي على الامبلمز بتاعت العربيه، طبعا برضو بلاك اوت زي اللي قدام عشان تميز الار اس لاين. الترانك سبويلر بيجي برضو باللون الاسود. تحت فيه الديفيوزر. الديفيوزر بيساعد على توزيع الهواء، والدول اكزوست الاوفل شيب اللي هو بيميز نسخه الار اس. نشوف الترانك سبيس. هي تعتبر كويسه كديلي كار، عمليه، بتشيل برضو، فيها حاجات كويسه جدا زي مثلا الجروسري هاندل، دي ممكن تعلق عليها اكياس عشان الدنيا ما تتشقلبش في العربيه. وفي النت اللي هي عشان توزع الحاجه بتاعتك ما تخليهاش تتحرك طول ما انت سايق. ايه رايك بجد؟ بص يعني غير ان هي عربيه ما بتهزرش، اللي محليها لونها ناردو جراي، واللون ده اكسكلوسيفلي ميد اصلا باي اودي، وبعدين كل المانفاكتشرز التانيين بداوا يجيبوا نفس الدرجه. بس هو بصراحه ده اللون اللي اختاره العربيه دي. عمرنا ما اتكلمنا عن الالوان قبل كده، بس اللون ده لازم نتكلم عليه. المهم سيب اللون، تعال نشوف الانتيريور بما ان انت موجود. تعال. طيب الانتيريور اللذيذ بيني وبينك مش قوي يعني، سيمبل زياده عن اللزوم. ما هو ده عشان كده انا بقول لذيذ. ليه؟ انا دلوقتي في حاجات معينه محتاجها، انا مش محتاج الحاجات الكتير والتكنولوجي الكتير جدا فاهم في السكرين واقعد ادور ساعه. فانا بالنسبه لي بساطته هي اللي مخلاني فعليا بستخدمه بسهوله ومفيش مشكله، يعني مرتاح وانا بستعملها. بالسكرين السخيف ده، السكرين مش حلو واولد فاشن جدا ولازم يتغير، وهو اتغير، هو فعليا اتغير في الاي 3 النيو جنريشن اتغير، ومش تاتش سكرين اصلا ولا اي حاجه ولا اي حاجه. بس بتنزل تحت عندك النوب اللي بتكنترول بيه، وشويه الباتنز اللي هي هو شبه الاي درايف سيستم شويه بتاع بي ام دبليو. بس شايف عندك ايه؟ نافيجيشن، تليفون، ميديا، راديو، ساوند، بعد كده كار، فاهم؟ اي اوبشن انت هتدخل عليه انت عارف انت هتلاقي ايه جواه، وهتعرف سهل بسيط، مش هتاخد وقت عشان تتعلم السيستم، مش زحمه يعني. مش زحمه صح. نيجي بقى على اللي هي الباتنز اللي جنب بتاع اللي بيفتح سكرين وبيقفله. عندك تراكشن كنترول، الحاجه الطبيعيه بتاعه الباركينج، السنسورز، واللي بيطفي اون اوف بتاع الانجن. نيجي لما تدوس على الدرايف سيلكت اللي هو الار اس مود، يعني اللي هو المفروض يكون اسمه ار اس اصلا. بيجي لك الفور مودز اللي هم الكومفورت والاوتو والدايناميك والانديفيدوال. الكومفورت والاوتو والدايناميك دول ما تقدرش تغير فيهم حاجه، ولا تغير فيهم الانجن ساوند، ولا تغير فيها القوه، ولا تغير فيها اي حاجه. وان سيتنج وخلاص بالظبط. وما ينفعش حتى تدخل تشوف هو عامل ايه. ايه اللي انت ممكن تغيره في الانديفيدوال. الانديفيدوال بقى بيخليك تختار الانجن لو عايزه اوتو ولا كومفورت ولا دايناميك، وستيرنج. دايناميك اللي هو السبورت بتاعه، يعتبر السبورت الشاربست سيتنج يعني. بالظبط. وهم 3 سيتنجز دول هم بتوع كومفورت، اوتو او دايناميك في كل الاوبشنز. فانت ممكن تغير الانجن والجير بوكس، ممكن تغير الستيرنج، الكواترو اللي هو زي ما اتكلمنا الفور ويل درايف، انجن ساوند برضو بتغيره، ادابتيف كروز كنترول برضو بتغيره. ما اعرفش هتغير ايه في الادابتيف كروز كنترول بس قشطه. نيجي بقى على احلى فيتشر في الانتيريور، الستيرنج ويل بالجيج كلاستر. اتعلم كل حاجه، اتعلمها يعني فعلا هو كده، هو مخليك. هو عشان كده بقول لك فكره السكرين دي في ناس، يعني انا بالنسبه لي لان هي الار 8 من جوه كده والاودي تي تي كده من جوه، مفيش اصلا سكرين هنا، يعني انت ما عندكش اوبشن تفتح وتقفل، ما عندكش. فكل حاجه قدامك
بكل الفيتشرز اللي موجوده. الماب انت ممكن تقلب السكرين كلها ماب اساسا. يعني اشرح لي شويه كده وريني اللي عندك. ممكن اصلا تقلب تو فيوز، يعني ممكن يكون عندك السبورت مود اللي هو سبورت ديسبلاي، يكون عندك الار بي ام بس والسرعه ديجيتال في النص، او تقلبهم يمين سرعه شمال ار بي ام، ويكون في ماب في النص. طبعا زي الباقيين بتغير المودز اللي موجوده، تحط بقى الانفورميشن اللي انت عايزها، الفيول كونسامبشن، الجي فورس، الباور انجن. انا بص الفيو اللي انت شايفه دلوقتي ده بالنسبه لي ده بيرفكت فيو. عندك الانجنز انفورميشن على الجنب اللي هو الباور والتورك، اللي هو لما بتزيد على حسب انت بتزيد بيديك البرسنتج، والشمال الجي ميتر عشان انت محتاج فعلا تعرف الجي فورس بتاع العربيه دي، عشان زي ما انت شفت في البرفورمانس واللونش كنترول سيستم بتاعها الغبي يعني مرعب. حاجه بقى مضايقاني في الحوار زي ده، هم حاطين لك بوست ميتر او بوست جيج بس مش مديلك بي اس اي، يعني مديك مينيمم وماكسيمم. اوكي هو بيزيد من الاول للاخر بس يعني اديني الفرق، وطبعا حراره العربيه والحاجات الصغيره الباقيه. بس فعلا زي ما انت قلت السمبلسيتي اللي محليه العربيه دي. بقول لك هي دي فعلا حاجه عجباني. انت عارف انا دايما بقول لك بحب الحاجه تكون شاشات ومش عارف ايه زي مرسيدس، فاهم؟ بس دي فعلا لما ركبتها انا اساسا طول الوقت طول ما انا سايق انا يعني عيني مش رايحه في الحته دي اصلا. بشغل الميوزك اللي انا عايزها وبتجه، او بقفل الميوزك وبسمع الميوزك اللي بره الاكزوست نوت. حلو بقى الميوزك اللي انت قلته. يعني العربيه ما فيهاش ابل كار بلاي، ما فيهاش اندرويد اوتو، ما فيهاش الحاجات دي كلها، ما فيهاش تكنولوجي جديد بتاع اللي موجود في الجنريشنز الجايه بتاع العربيه كلها. بس فيها بلوتوث اوديو، فانت بتشيك البلوتوث بتاعك صح. انت بيشغل اغاني بس. حد بعت لك مثلا فيديو عايز تتفرج عليه والفيديو على واتساب ما بيحصلش بيقول لك تشوز ميديا فايل بس، فهو بيلقط بس الميديا او الابل ميوزك بتاعك او ايا كان انت منزل الميوزك بتاعتك فين. على موضوع الميوزك B&O ساوند سيستم بانجن اولفسون قصه سافل يعني محترم. يعني انا بالنسبه لي من زمان بحترمه اكتر من هارمان كاردن، يعني هارمان كاردن برضو ابن لذينه يعني. بس الاثنين براندز محترمين. B&O بصراحه الاثنين براندز محترم يعني رائع. وعلى العربيه صغيره، فانت مديك اساسا تحس ان انت فعلا قاعد في كلاب يعني مع الميوزك مع كل حاجه. حاجه لفتت نظري وعمال اساسا بكلمك دلوقتي ببص تحت الكوينز هولدر. لا سوري، التو كوين هولدر، الدرهمين هولدر. هي بتشيل درهمين بس يا ابني. بص ادي واحد اهو، وادي الثاني اهو بس عندك واحد تاني حطه في جيبك. فشكلها غريب وشكلها وحش على فكره. يعني يعني حطه مكان فاضي زي بتاعه الباركينج. ملهاش لازمه. ملهاش اي 30 لازمه. سيتس اوكي السيتس دي طبعا بيجي زي ما انت قلت الاودي اكسكلوسيف، بيجي عليهم زي الكوبرا سيتس. دول احلى سيتس في العالم جدا. ماشي. دول سيتس طبيعيين حتى مش باكت قوي، مريحين. تحسهم اصلا سيتس A3 بس محفور فيهم كلمه RS. ده هي دي بتيجي ستاندرد طبعا مع العربيه. هي دي الستاندرد اوبشن بالظبط. يعني ده لا اقل حاجه ولا اعلى حاجه، هو ده. وده ستاندرد، وستاندرد بيجي معاك كاربون فايبر ده وده في الجناب والاي سي اللي ورا. تمام. نروح بقى على ورا. الليج سبيس قذر. كان نفسي نروح على ورا لان مش عارف اروح على ورا. قذر القعده ورا يعني انا مش طويل انت عارف يعني فاهم. 172 قاعد ورا، واللي قدامي برضو مقدم الكرسي لقدام اكتر من ربع ساعه انت هتتعب. لا بقول لك ايه يا لؤي، ما تدخلش سينماتيك انتيريور، ادخل سينماتيك ستيرنج بس. اديني رايك في العربيه بعد كل الهيصه دي. العربيه دي يعني رايك وصلني خالص. بس هل ينقصها حاجات كتير؟ رأيي المتواضع ان العربية من بره سليبر. وما لما اقول كلمة سليبر معناه انه العربية لو انت شايفها A3 لغاية لما تمشي من جنبها وتلقط كلمة RS، لو انت واحد بتتفرج عليها دلوقتي وشفت عربية مكتوب عليها RS خاف وامشي، مالكش دعوة بيه. عشان العربية يعني قنبلة ذرية. غير بقى القوة بتاعتها والكلام ده، طبعا في حاجات كتير اغيرها، بس عشان احنا جربنا الرايفل بتاعها اللي هي M2 كومبيتيشن. اختار دي ولا الM2؟ لا اختار الM2. وعلى فكرة صعب، اختيار صعب جدا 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 جدا، عشان دي اللونش بتاعها احلى كسواقة. يعني مش عايز اقول لك ستابيليتي، اصل M2 برضو ستيبل، بس كدرايفابيليتي بتاعت دي انت واثق من نفسك اكتر. عندها احساس الهوت هاتش، قوة مفرطة، اللون اللي محليها. غير كده النفخة بتاعت الRS
الاوف لو هي مش اللون ده مش موجوده في العربيه دي. بص اقول لك على حاجه، انا العربيه دي بالنسبه لي هي من زمان يعني هي في حته تانية. يعني الام 2 الناس عارفاها، الام 3 العربيات دي فاهم، مثلا حتى السي ال اي 45، بس دي تحسها هي معاهم، هي رايفه بس تحسها لوحدها كده لوحدها تمام، حتى وهي ماشيه في الشارع يعني هي لوحدها مختلفه. فهو ده اللي بيعجبني فيها. وانا برضو اتكلمت من شويه ما بقول بره ان من الجناب هي باينه اي 3، الرنجات والبريك كاليبرز هم اللي باينين ان اي ار اس. هي من قدام ومن ورا، هي قدام وورا، والصوت طبعا طول ما انت ماشي تحس الصوت اللي هو الصوت ده طالع من دي. بس انا بالنسبه لي فعليا الخمسه سلندر انا ما افكرش ثانيه ان انا اخد حاجه من الرايفل. لو هتتكلم على ام 2 وعليها هي، لا انا هاخد دي. نتكلم على ام 2، لا انا هاخد دي وبقوه. اللونش كنترول بتاع العربيه بالجي فورس بالكلام ده انا ما شفتوش في الام 2. احنا عملنا لونش للام 2 كذا مره، لا انا ما شفتش لونش زي كده بنفس المواصفات بتاعت العربيه دي. بس هتشوف بقى الام 2 كده سايد ويز. هتعمل سايد ويز كل قد ايه؟ كل يوم، بس هتلونش في اي وقت عادي. هو لونش بالام 2 برضه ولا في بيرن اوت، هو لونش برضه بالام 2 ما بتطلعش زي دي. ما بتطلعش. لا ما بتطلعش. فانا بالنسبه لي السعاده اللي بتجيلي وانا طالع الطلعه دي، لا اخدها بصراحه. عربيه درايفابيلتي اريح من الام 2. اريح يعني وانت راكب فور لونج درايفز، لا هي اريح بكتير. وفي الاخر هي صالون، حتى لو هي صغيره هي صالون في الاخر. انت معاك عربيه ايه ديلي درايفر لذيذه جدا بس غشيمه. هي غشيمه. فلا ريسبكت ار اس 3. لو شفتوا كلمه ار اس على اي عربيه ابعدوا عنها.